Before I dive in, let me tell you something about N, something about N. If you know the year, and you know the month, but you don't know when, just use N. Just use N. And if you know the time, and you don't know when, just use N. Just use N. But if you know the year, it could be any year, far or near. And if you know the month, it could be any month, just like May. And if you know the day, it could be any day, just like Sunday. Use on with any day. And if you hear the tick-tock, if you hear the tick-tock on the clock, you hear the tick-tock, just remember the time and make it rhyme. And use at before you get fat. And if you want to use by, just as you can use me, but don't skip me. And without wasting time on stuff that rhyme or stuff about N, let me dive in. في هذا الفيديو راح أقسمه لثلاثة أجزاء. الجزء الأول والثاني راح أناقش التشابهات ما بين هذه الحروف، والجزء الثالث راح ناقش فيه معاني هذه الحروف لما تكون مختلفة تماما عن بعض، ومباشرة ندخل في التشابهات ما بين هذه الحروف. ببساطة شديدة لما نتكلم عن الوقت بشكل عام أو السنين أو الشهور بشكل عام and we don't know which day exactly، في هذه الحالة لما نتكلم عن الشهور بشكل عام، السنين بشكل عام، الوقت بشكل عام، ومش محددين بالضبط، بكل بساطة close your eyes، غمض عيونك واستخدم N. فمثلا ممكن أقول هو ولد في جون. He was born in June. هو ولد in June. طيب في جون أي يوم؟ Which day؟ I don't know. Which day؟ I don't know. لأنه في عندي 30 يوم مش عارف أي يوم. الوقت هنا مفتوح أو بشكل عام. أو مثلا ممكن أقول لك I was in Riyadh City in 2004. أنا كنت I was in Riyadh City في مدينة الرياض in 2004 في 2004. Which day? I don't know. أو مثلا life was difficult in the 1980s. Life الحياة was difficult كانت صعبة in the 1980s في الثمانينات. طيب which year? I don't know. Which day? I don't know. Do you know? We don't know. أو it was invented in the 18th century. It was invented، تم اختراع سيارة تلفون في القرن الثامن عشر in the 18th century. Which day? We don't know. Do you know? I don't know. إذن باختصار عارف الشهر بس مش عارف اليوم استخدم N. عارف السنة بس مش عارف اليوم استخدم N. عارف القرن بس مش عارف اليوم استخدم N. عارف العقد يعني 10 سنين بس مش عارف اليوم استخدم N. عارف فترة زمنية بس مش عارف أي يوم استخدم N. فمثلا ممكن تقول in the past في الماضي. طيب أي يوم؟ We don't know. طيب ممكن أقول in the future في المستقبل. Which day? I don't know. Do you know? I don't know. أو مثلا ممكن أقول لك in summer في الصيف. Which day? I don't know. إذا دوس يا مان close your eyes لما تكون مش عارف بالضبط exactly when just use N. That's it. معنى آخر لأن هو ملوش علاقة بالمعاني الثانية، لذلك احفظها هنا. لما حابب تقول باللغة العربية في خلال مثلا ساعتين، دقيقتين، أسبوعين، شهرين، عارف هذا المعنى باللغة العربية؟ ما فيش غير هذا الحرف الجر اللي يديك هذا المعنى. فمثلا راح أقول I'm gonna travel to Michigan in 3 days. I'm gonna travel، أنا سوف أسافر إلى ميشيغان
في خلال 3 أيام in 3 days. أو I'm gonna do this project in 5 days. I'm gonna do this project in 5 days. أنا سوف أقوم بهذا المشروع في خلال 5 أيام. أو in 3 years في خلال 3 سنين. أو in 3 hours في خلال 3 ساعات. Whatever you wanna say, you can just say. It doesn't matter. الآن راح أعمل مقارنة ببعض الأمثلة السابقة باستخدام حروف جر أخرى، وخلونا نبدأ بالحرف الأول. فمثلا هذا المثال he was born in June. هو ولد في جون. Which day? I don't know. هو ولد في هذا الشهر. طيب أي يوم؟ مش عارف. طيب لو أنا حابب أقول اليوم أو حدد اليوم، فهنا ما راح استخدم in لأني I know the day. احنا اتفقنا إنه in بشكل عام، فراح أقول he was born on June 29. He was born on June 29. طيب المثال الثاني I was in Riyadh City in 2004. أنا كنت في مدينة الرياض في 2004. هنا أنا عارف السنة ولكني مش عارف اليوم. I wanna know the day. فراح أقول I was in Riyadh City on June، بشيل N هنا وأحط on June 24 2004. أنا كنت في مدينة الرياض في 24 من شهر جون في 2004. عرفت اليوم؟ I know exactly which day. إذا باختصار عارف الشهر وعارف اليوم، عارف السنة وعارف اليوم، ببساطة شديدة استخدم on وشيل n، لأنه ببساطة on تستخدم مع days، مع الأيام. فممكن أقول he usually goes to school on Sundays. He usually goes to school on Sundays. هو عادة بيذهب إلى المدرسة في أيام الأحد. أو I usually release a video on Saturdays. أنا عادة بنشر فيديو on Saturdays. إذن هذا ببساطة ليش استخدمنا on مع الشهور والسنين؟ لأنه عندنا days قد تكون رقم مذكورة مع الشهر أو مع السنة، وقد تكون يوم مذكورة يعني زي Saturdays, Sundays. It doesn't matter. وطبعا بشكل عام دائما نستخدم on مع الأيام، سواء هذه الأيام ذكرت زي Saturday, Sunday أو لم تذكر، يعني شيء يقام على هذه الأيام زي مثلا الإجازات أو الأعياد الوطنية والمناسبات الدينية، برضو نستخدم on عادة مع هذه الأيام. فمثلا ممكن أقول هو في إجازة he is on holiday أو he is on vacation. بالأمريكي vacation وبالبريطاني holiday. أو في أعياد الميلاد on my birthday you should buy me a gift. On my birthday you should buy me a gift. أو I'm gonna see you on Eid days. I'm gonna see you on Eid days. أنا سوف أراك في أيام العيد. أو أي مناسبة وطنية دينية أخرى، المهم إنه هذه المناسبة تحدث خلال يوم أو أيام، برضو تستخدم معها on. أما لما حابب تحدد وقت في هذا اليوم، حابب تحدده بالضبط، فهنا تستخدم at. He's coming at 4 o'clock. He's coming at 4 o'clock. هو جاي على الساعة 4 متى بالضبط. أو I'm gonna travel at 9 o'clock. I'm gonna travel at 9 o'clock. أنا راح أسافر على الساعة 9 بالضبط. The movie starts at 9 o'clock. الموفي يبدأ عند الساعة 9 بالضبط. وكمان بإمكانك استخدام at لما تحدد نقطة زمنية، مش شرط تكون مذكورة معها الساعة، يعني نقطة زمنية في مناسبة، قصدك فترة زمنية في اليوم، يعني عند نقطة معينة برضو استخدم at. فمثلا ممكن أقول I'm gonna talk about it at dinner. I'm gonna talk، أنا سوف أتكلم about it، عنها at dinner، على العشاء. هنا أقصد فيها مش العشاء الأكل، لا أقصد على هذا الوقت. أو مثلا ممكن أقول you can read that story at bedtime. بإمكانك قراءة تلك القصة you can read that story at bedtime. هنا النقطة الزمنية اللي
بإمكاننا الاستخدام فيها at، أو مثلا at midnight. at midnight هنا نقطة زمنية 12 بالضبط، هنا وسط أو منتصف الليل. إذا عند نقطة معينة بإمكانك استخدام at. أو مثلا مع المناسبات ممكن أقول لك come and see me at Christmas Eve. come and see me at عيد الأضحى. تعال شوفني بعيد الأضحى أو في الكريسماس. هنا الوقت مش أقصد فيه اليوم. لو أنا أقصد فيه اليوم راح أستخدم on. فمثلا ممكن أقول لك come and see me on Eid days. come and see me on Eid days أو Christmas days. come and see me on Christmas days. إذا باختصار إذا استخدمت at أقصد فيه إيش؟ الوقت. طيب إذا استخدمت on فأنا أقصد فيه الday. super easy I told you. أما لما حابب تشير بأنه نشاط أو القيام بشيء معين لازم ينتهي قبل نقطة زمنية معينة، سواء كانت بالساعة، باليوم، بالشهر، بالسنة، فهنا دائما نستخدم by. فمثلا إذا بتقول this show should finish by 5 o'clock. this show هذا العرض should finish ينبغي أن ينتهي by 5 o'clock بحلول الساعة 5. ممكن يكون على الساعة 5 ينتهي هذا العرض ويكون هنا معناها مقارب ل at، لكن إذا حطيت at هنا معناته بالضبط لازم ينتهي، يعني أنت مجبر أنك تنهيه على الساعة 5. لكن by 5 o'clock ممكن هنا ينتهي قبل الساعة 5، يعني ممكن ينتهي 4:30 3:30، المهم ما يتعداش هذا الوقت. أو مثلا واحد أعطاك سيارة فبيقول لك لو سمحت رجعها بحلول مثلا شهر فبراير أو بحلول 2021، أي رقم، المهم عند نقطة معينة قبل هذه النقطة الزمنية يكون هذا الشيء راجع. فرح يقول لك please لو سمحت return my car by February. please return my car رجع سيارتي by February بحلول شهر فبراير، أو by 2021 بحلول 2021. المهم تحدد أي وقت ما تتعداش هذه الفترة الزمنية. طبعا هنالك بعض العبارات التي تسبق ببعض حروف الجر، أحيانا تلاقي لها تفسير وأحيانا ما تلاقي لهاش أي تفسير، فلا بد من حفظ هذه العبارات. وهذه العبارات أو معظمها راح تظهر الآن على الشاشة. فمثلا at the weekend. at the weekend في بريطانيا يقولوا at the weekend، وفي أمريكا يقولوا on the weekend. هنا تحفظها، يعني تستخدم هذه أو تستخدم هذه. أو at this moment أو at present. هذه العبارتين قد يكون لها تفسير إنه أنت محدد هنا، إنه يعني في هذه الأثناء وفي هذه اللحظات. إذا هنا محدد، فالمنطق يقول إنك تستخدم at. لكن السابقات هنا المنطق يقول إن احنا نستخدم on، ولكن استخدمنا at في اللهجة البريطانية. وطبعا عندنا in the morning أو in the afternoon أو in the evening. بس عندك at night ما نقولش in night، نقول at night. وكمان on time و in time. on time على الوقت، مثلا لو معك موعد على الساعة 8 فأنت توصل على الساعة 8 بالضبط. I arrived on time. بس لو قلت I arrived in time فمعناته هنا وصلت قبل هذا الوقت، ممكن 7:30، يعني يكون عندك وقت زيادة قبل الموعد. والآن ستظهر مجموعة من العبارات الشائعة، كل ما عليك هو أن تقوم بحفظ هذه العبارات، ومع الممارسة والوقت ستلاقي نفسك إنك بتستخدمها بشكل automatically. مراجعة كذا على السريع عشان ما تتوهش مني. دائما لما تعرف السنة وما تعرفش اليوم استخدم ان، تعرف الشهر وما تعرفش اليوم برضو استخدم ان، ولما ما تعرفش متى حدث شيء بالضبط برضو استخدم ان. لما تعرف اليوم إذا دائما نستخدم on، سواء كانت مع الشهر أو مع السنة. أما إذا تعرف حدوث الشيء بالساعة، يعني على الساعة 6، فاستخدم at. أما لما تحدد نقطة زمنية ويكون هذا الحدث يعني يحدث عند هذه النقطة أو قبلها، ففي هذه الحالة تستخدم by. والآن كل ما عليك هو ترديد هذه الجمل التي تختصر استخدامات هذه الحروف. If you know the year, just use an. If you know the month,
just use N. If you don't know when, just use N. But if you know the day, just use on. And if you know the time, just make it rhyme and use at before you get fat. And if you want to use by, she says you can use me, but don't skip me. والآن كل ما عليك وأن تتابع الفيديو القادم عن هذه الحروف ليكون عندك معلومات شاملة، وقم بحل هذه الأسئلة باختيار الحرف المناسب واكتبها في خانات التعليقات.